السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وصفات آدم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وفي أحسن الأحوال يا ربي. اليوم غدا نشارك معكم حريشات اقتصاديين ببيضة وحدة، نتمنى تجربوهم ويعجبوكم. وما تنسونيش من لي لايك، واللي مازال مشترك في القناة يشترك، فمرحبا والف مرحبا، ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي ان شاء الله فضلا وليس امرا. وإلا كان لا فيديو ديالي تيستحق بارطاجيوه مع العائله والاصدقاء والاحباب ديالكم، طبعا فضلا وليس امرا. ندوزو للمكونات على بركه الله. بسم الله. عندي بيضه، عندي نص كيلو ديال السميده، 500 غرام ديال السميده، واحد الساشي ديال الفاني، وجوج ديال الخمارات، ياغورت، وكاس معمرش ديال السنيده، وكاس معمرش ديال الزيت، وكاس معمرش ديال عصير ديال الليمون، والعبار دائما بكاس ديال العنبه. كناخذ ديك البيضه كنقشرها، تنطربها، كنزيد على داك الكاس معمرش ديال السنيده، دائما كاس قل اصبع او ربع، وكنطرب مزيان ديك البيضه مع السنيده. المهم كنطربوا البيض مع السنيده مزيان. كنزيد واحد راس معلقه ديال القشور ديال الليمون، كيعطيو واحد النكهه زوينه بزاف. وعندي جوج معالق ديال الشوكولاط فيرميسيل عفوا، الشعريه ديال الشوكولاط كحله. كنزيد داك الساشي تاع الفاني، كنزيد داك الكاس معمرش ديال الزيت، كنزيد عصير تاع الليمون، كنزيد داك الياغورت. انا هنايا درتو بنكهه الفاني. تنطرب كلشي مزيان. هاد المقادير كيهزوا لينا نص كيلو ديال السميده، 500 غرام ديال السميده. واخا كتبان لكم هنايا الخليط راه خفيف، ما تخافوش منه، كنخليوه يرتاح حتى كيجمع راسو. كنزيد داك جوج ساشيات ديال الخميره وتنخلط مزيان. المهم انا الشوكولاط دايراه في المجمد. كنزيد داك جوج معالق ديال الشعريه ديال الشوكولاط كحله، وتنخلط وكنخليه جانبا يرتاح واحد ربع ساعه حتى يتجمع ليا الخليط، يولي نشكلو كويرات يتشكل ليا. ضروري ما تنخليوه يرتاح. بعد ما ارتاح ليا الخليط ولا كيتشكل ليا كويرات، هنايا خديت السميده غليظه وزدت عليها شويه ديال الكوك وتنشكل كويرات على هذا الشكل. المهم الحجم كل وحده دير الحجم اللي تيناسبها، وتنديرهم في داك الكوك مع السميده وتنقاد في اللاطه. المهم انا هنايا راه درتهم شويه كبارين. المهم كل وحده دير الحجم اللي تيناسبها، بغاتهم صغار بغاتهم شويه كبار. وكندير في السميده والكوك وتنقاد في اللاطه. والفران ديجا كنكون مسخناه على 200 درجه. المهم حتى كنشكل هذيك الكميه كامله.
صراحة هاد الحريشات راه كيجيو غزالين وكيجيو لذاذين، توجدي من الكوتي اولا الفطور. وغندخلهم للفران على 200 درجة، كنشعل عليهم من الفوق حتى كيتشقوا ليا من الفوق، هذا كنهبطهم يتحمروا ليا من التحت. وهادو هما الحريشات اللي وجدت معاكم بعد ما طابوا وخرجتهم من الفران، كيجيو مشقين وكيجيو مقرمشين من الفوق ورطبين من الداخل وهشاش، وفيهم واحد المذاق غزال غزال بزاف ديال الليمون ودانون والشكلاط، كيجيو غزالين بزاف. كتوجديهم لوليداتك للفطور اولا الكوتي. صراحه راه كيجيو غزال غزال بزاف وكيجيو لذاذين ودغيا تيوجدوا لينا، ما تياخذوش منا الوقت بزاف. في اخر لحظه يمكن لينا نوجدوهم، ونتمنى تجربوهم ويعجبوكم. وما تنسونيش من لي لايك، واللي مازال مشترك في القناه يشترك، فمرحبا والف مرحبا، ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي ان شاء الله فضلا وليس امرا. والا كان لا فيديو ديالي تيستحق بارطاجيوه مع العائله والاصدقاء والاحباب ديالكم، طبعا فضلا وليس امرا. وما تنسونيش من التعاليق الزوينه والمحفزه ديالتكم ولي لايك. ونخليكم مع لا فيديو، ومع السلامه الى فيديو جديد ان شاء الله.